السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتنا دائما ايو.جي. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا البارتي رقم 3 من الدرس ديال لي سيري نيميريك. دونك كنا شفنا دو بارتي ان شاء الله، اللي مازال ما شافوهمش راهم كاينين في القناة ان شاء الله، باش يشوفوهم مهمين. دونك دائما ان شاء الله قبل ما نبداو نحاولوا نوصلوا هذا الفيديو هذا لكثر من 100 لايك ان شاء الله، باش تساهموا في انتشار الفيديو، وان شاء الله الدراري الاخرين حتى هما يشوفوا الفيديو. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كلكو بروبريتي اي بروبوزيسيون ان شاء الله. دونك غادي نبداو ببروبوزيسيون، غادي نشوفوا كلكو اوبيراسيون سيغ لي سيري نيميريك. دونك غادي نديفينيو واحد دو سيري نيميريك. دونك غنديفينيوهم سوا يو ان اي في ان، دو سيري نيميريك صافي، دو سيري نيميريك. دونك غادي نشوفو بروميير بروبوزيسيون اللي هي لا سيري ديال لا سوم ديال جوج ديال يو ان و في ان. صافي، دونك لا سيري du terme général يعني يو ان و بلس في ان ديال يو ان بلس في ان اي غنوطيوها باش يو ان بلس في ان، وكتساوي هي المجموع ديال لي سيري دي تيرم جينيرال، هي سيري نيميريك اي ان بلس سيري نيميريك في ان. دونك هادي وحده. بار اكزومبل مثلا دوزيام عندنا واحد لوندا كينتمي ل R. دونك هادو مهمين، يعني في التمارين غادي تبقى ديرهم بلا ما غاديش تحسوا بهم. دونك الا كان لوندا ابارتونو ا R، الا كان عندك برودوي ديال لوندا في واحد سويت نيميريك، هادي سيت اون سيري نيميريك دو تيرم جينيرال لوندا يو ان. يعني يمكننا نخرجوا لوندا اللي كتساوي لوندا سيري نيميريك يو ان. هادي الثانيه. صافي، هادو كيل بروبوزيسيون على لي سيري نيميريك. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا الحالات ديال لي سويت ديال لي سيري، واش في حاله الا كانوا جوج بهم كونفيرجون غادي نستنتجو بزاف ديال الاستنتاجات. مثلا سي بروميير دابا غنمشيو مازال دائما في بروبوزيسيون. مثلا سي يو ان في ان الا كانوا بهم سون كونفيرجونت par définition la somme ديالهم اللي هي سيري نيميريك دو تيرم جينيرال يو ان بلس في ان اللي كتساوي هادي بلس هادي حتى هي كونفيرجون و بلس على بانها كونفيرجون لا سوم ديال ان. المهم حنا غنبداو من ان زيرو ولا شي حاجه، عفوا ان مثلا كتبدا من زيرو ديال يو ان بلس في ان راها كتساوي سيغما ديال ان كلا زيرو ديال يو ان بلس سيغما ديال ان سبير زيرو ديال في ان. يعني هي المجموع ديال هاد السيري ديال جوج بهم يمكننا نفرقوهم، هي المجموع ديال يو ان بلس المجموع ديال في ان. دابا غادي نشوفوا الا كانت وحده فيهم، مثلا الا كانت وحده ديفيرجون والاخرى كونفيرجون. صافي، مثلا دونك هذه الا كانوا جوج بهم كونفيرجون يعني لا سوم ديالهم راهم كونفيرجون. مثلا سي l'une est convergent, صافي، et l'autre divergent. صافي، الا كانت وحده فيهم كما بغات تكون سواء يو ان سواء في ان، المهم وحده كونفيرجون وحده ديفيرجون. يعني يو ان يعني سيري نيميريك يو ان بلس في ان اي ديفيرجون. صافي، ديفيرجون اون فوا تكون وحده ديفيرجون
كما بغا يكون 3 4 اي وحده تكون ديفيرجون كلشي كيمشي ديفيرجون. والحاله الاخيره اللي هي نكتبوها هنايا سي لي دو سون ديفيرجون صافي. دونك نكتبوها هنايا باش نربحو لي سباس. سي لي دو سون ديفيرجون كاين جوج حالات، ممكن تكون ان بلس في ان يعني تكون كونفيرج، يمكن تكون ان بلس في ان ديفيرج صافي. ما يمكنناش نعرفوا الا كانوا جوج بهم يعني سون ديفيرجون، ممكن يكون لا سوم كونفيرج، ممكن يديفيرج. دونك نعاودو، الا كانوا جوج بهم كونفيرجون لا سوم حتى هو راه كونفيرجون، و بليس يعني لا سوم ديال هاد السيري هادي اللي هي سيري دو تيرم جينيرال يو ان بلس في ان اي كونفيرجون، والمجموع ديال يو ان بلس في ان راه هو المجموع ديال يو ان بلس المجموع ديال في ان. الحاله الثانيه الا كان وحده فيهم كونفيرج والاخرى ديفيرج، كلشي كيمشي ديفيرج. حنا دابا خدينا غير جوج سيري. الا كانوا 4، الا كانت غير وحده ديفيرج كلشي كيمشي ديفيرج. وبيان سور هنا الا كانوا ديفيرج، الا كانوا ديفيرج جوج بهم، ممكن لا سوم يكون كونفيرج، ممكن لا سوم يكون ديفيرج. دونك هادشي اللي كان في لي بروبوزيسيون. دونك ان شاء الله دابا غنمشيو لي بروبريتي، وغنشوفوا واحد بروبريتي مهمه جدا واللي هي كونديسيون نيسيسير دو لا كونفيرجونس. غناخذوا فيها ان شاء الله اكزامبل. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا لي بروبريتي، وغادي نشوفوا واحد بروبريتي تري امبورطون اللي هي لا كونديسيون نيسيسير دو لا كونفيرجونس اللي غادي نشوفوها. وغادي نشوفوا واحد الاكزامبل وغادي نفهموا هاد لا كونديسيون نيسيسير دو لا كونفيرجونس. دونك لا كونديسيون nécessaire de la convergence. دونك هاد لا كونديسيون نيسيسير دو لا كونفيرجونس كتلخص في دونك في الليميت. دونك هي ليميت لوكس ان باش تكون محقق خص يكون لوكس ان تنفيغ بلس لانفيني ديال يو ان تكون كتساوي، خصها تكون كتساوي زيرو. دونك هذه هي لا كونديسيون نيسيسير دو لا كونفيرجونس. دونك هاد لا كونديسيون نيسيسير دو لا كونفيرجونس كنستعملوها باش في اغلب الاحيان كنستعملوها باش نبينو شي سيري ديفيرجون صافي. دونك اون فوا ما كنجبروهاش كتساوي زيرو كنقولوا واحد سيري ديفيرجون. ولكن هاد سيت كونديسيون n'est pas suffisant. Nécessaire ولكن n'est pas suffisant pour déduire la convergence. يعني ماشي suffisant. دونك مثلا عندنا واحد السيري، مثلا نسميو مثلا سيري يو ان. دونك عندنا واحد السيري يو ان، دونك ان سوبيريور ايكال ا زيرو مثلا كونفيرجون صافي. الا كانت كونفيرجون راها يعني ضمنيا شنو كتعني يعني امبليك ليميت ديالاش ديال لوكس ان تنفير بلس لانفيني ديال يو ان ايكال ا زيرو. الا كانت كونفيرجون راها الليميت كتساوي زيرو، ولكن العكس غير صحيح صافي. مثلا الا كانت عندك الليميت يو ان تيكال زيرو، ما كتعنيش بلي ان يعني كونفيرجون صافي. ممكن تكون ديفيرجون، يعني كاين بزاف د الحالات نقدر نلقاو بلي ان الليميت لوكس ان تنفير بلس لانفيني ديال واحد سويت يعني تيكال زيرو ولكن ديفيرجون. دونك اللي باش نستخلصوا هادشي كامل، الا درنا النيغاسيون ديال هاد العباره هادي نسميوها مثلا او ان. الا درنا النيغاسيون ديالها
دونك هنا بي كي هي ني كي ني بي. اذا غتولي لنا الا مثلا عندنا ليميت لوكس ان طون فير بلس لانفيني ديال يو ان، دونك الا درنا نيغاسيون غتولي لنا ديفيرون دو زيرو، امبليك بان هاد السيري دو تيرم جينيرال يو ان ما تكونش كونفيرجون اي ديفيرجون. صافي. دونك هادي هي اللي تعقلوا عليها. صافي، دي اللي تعقلوا عليها. وباش نلخصوا هادشي كامل، اين فوا ما يكونش هاد اين فوا ما تكونش هاد ليميت محقق، يعني الليميت ديال يو ان ليميت ديال يو ان ولا في ان يعني ديفيرون دو زيرو، راه السيري ديفيرجون. ولا كانت كتساوي زيرو راه ما كافياش باش نقولوا داك السيري كونفيرجون. صافي. غادي ناخذ واحد المثال وغادي نشوفوا كيفاش غادي نخدموا. دونك اكزامبل، المهم اكزامبل، عندنا واحد السيري. دونك قال لك déterminer la nature du série UN est supérieur à 1 avec, bien sûr, du terme général UN avec UN كتساوي N ln ديال 1 sur N. هذه هي، هذا هو الاكزامبل ديالنا. قال لك déterminer la nature du série numérique du terme général UN. bien sûr هذه n supérieur égal à 0 avec bien sûr terme général UN هو ln ديال ln pardon 1 plus 1 sur 1. دونك اول حاجه باش نشوفوا واش كونفيرج ولا ديفيرج غنمشيو نحسبوا الليميت. الا جبرناها كتساوي 0 راه ما غاديش نديرو حتى شي حاجه، يعني مازال ما عارفينش كيفاش الطريقه اللي من بعد غادي نشوفها في الفيديوهات الجايه. الا جبرناها ديفيرون دو زيرو غادي نقولوا بلي انها راه ديفيرجون. دونك الا جبرناها كتساوي زيرو يعني راها يعني كونديسيون نيسيسير محققه، ولكن ما يمكنناش نستنتجوا بلي انها راها كونفيرجون. ولكن العكس، الا جبرناها ديفيرون دو زيرو يمكننا نقولوها ديفيرجون كما قلنا هنايا. الا جبرناها ديفيرون دو زيرو راها ديفيرجون. دونك ما علينا نمشيو نحسبوا الليميت. دونك ليميت لوكس ان طون فير بلس لانفيني ديال يو ان شنو كتساوي هي الليميت لوكس طون فير بلس لانفيني ديال ان ln ديال 1 بلس 1 سور ان. صافي. دونك نحاولوا مثلا نبوزيو مثلا نديرو شونجمون دو فاريابل. كل واحد كيفاش غادي يخرج هاد الليميت هادي. اون بوز مثلا تي ايكال 1 سور ان. دونك هادي كتساوي الليميت ان تي غادي تولي كتمشي ل 0 بلس هنايا 1 سور تي هنا ln ديال 1 زائد تي. صافي. دونك هادي غادي تولي هي ليميت لوكس تي طون فيغ هادي ديال ln ديال 1 بلس تي سور تي. وهادي راها يعني واحد ليميت ايزيال. دونك هادي كتساوي 1. وبالتالي شنو كنستنتجو دونك ليميت ديال ان طون فيغ بلس لانفيني ديال يو ان تيغال 1. وشنو هي الكونديسيون نيسيسير ديال كونفيرجونس؟ هي تيغال 0. دونك الكونديسيون nécessaire de la convergence يعني غير محققة n'est pas vérifiée وبالتالي دو هاد السيري اللي هي يو ان كي دايره اي ديفيرجونت داكشي اللي كاين هنايا. الا كان ديفيرون دو زيرو راها ديفيرجونت. هادشي اللي كيقول لك لا كونديسيون نيسيسير دو لا كونفيرجونت اي ديفيرجونت. دابا غادي نسيبوزيو باننا لقيناها كتساوي زيرو. دونك الا لقينا مثلا في حاله ماشي في التمرين في هذا الاكزومبل هذا، في حاله الا لقينا ليميت ديال شي سويت ديال شي سيري دو تيرم جينيرال يو ان est égal à 0. دونك لحد الان في الكور ديالنا ما يمكنناش
ميمكنناش نعرفوا لا ناتور ديال داك السيري. دونك يعني ماشي هاد الكونديسيون هادي ني با سيفيزون، ما كافياش. اذا في الفيديوهات الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش الا لقينا مثلا ليميت ديال يو ان ايكال زيرو، كيفاش يمكننا نحدو لا ناتور. يعني غادي نشوفوا لي ميثود جداد ان شاء الله، و يعني ديفيرون ان شاء الله، ديفيرون ميثود اللي غادي يخليونا نحدو لا ناتور دي ديفيرون سيري نيميريك. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. دونك نتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو هذا اللي كان البارتي 3. دونك حاولوا تبارطاجيو هادشي مع صحابكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.